طفل مغربي من وجدة يبتكر ويفوز على مجموعة من أقرانه كمامة المستقبل. طفل صغير مغربي يتغلب على 955 واحد ابتكار كمامة المستقبل بطريقة الروبوت. فهل سنعيش زمان الروبوتات بإبداعات مغربية؟ الكمامة الذكية أو المقاومة للسعال من ابتكار طفل مغربي. رد من طفل مغربي للعالم، حيث فاز بهذا اللقب الدولي الرائع كمامة المستقبل. فمزيدا من التألق ومزيدا من العطاء للأطفال المغاربة وللشعب المغربي البطل. السلام عليكم. زمن جميل كان فيه سمو